اللهم إنا رفعنا أيدينا متوسلين بك إليك، طامعين في رحمتك. اللهم أبق سترك الجميل علينا ومددك الوافر إلينا. اللهم اكفنا بفضلك من كل هم وضيق، وافتح لنا إلى أبواب الخير كل طريق، وأقبل بوجهك علينا في جميع أحوالنا، وابسط علينا بساط رحمتك، واكتب لنا في كل أوقاتنا صفو عيش الدنيا. اللهم عجل لنا بالفرج في كل شدة تمر علينا، يا من لا يزال باب عطائه مفتوحا وغامر فضله ممنوحا. يا خير من دعي ويا أكرم من أجاب، يا الله والحمد لله.